جيب الجذر التكعيبي للعدد 125. هذا ماخذيه وسهل. يلا يلا، كل واحد عينه بالورقة مالته. يلا يلا. ست، نجاوب على السؤال. بعد شنو؟ على شنو تجاوب؟ اليوم ايش بالشهر؟ احمد، صدق كذب؟ 25 بالشهر، يلا. 25، ليش ما تصرف لنا يا ماما؟ شو اصرف؟ يعني ها 25 عبالي تطير. عينك بالورقه، يلا يلا. عيدي لنا السؤال، ما سمعته. واضح ومكتوب، اقرا. ست، مو نظري، ما اشوف. كافي، عينك بورقتك، يلا. ست. يلا. عيدي لنا. الجذر التكعيبي للعدد 125. خليني اشوف. ها شنو؟ ها شنو؟ لا يقول لي اعطيني المساحة وانا بعد ما كاتبين ست. يلا يلا، عينك، يلا يلا. بس الرقم ايش قد تشوفيه؟ 125، يلا يلا، شطار انتو، يلا يلا يلا. ست، انا عطشان مي. عشان ما شو تسوي؟ يعني تعبت من عندك وقت ابني، بسرعة، يلا يلا، عينكم بالجسم، يلا يلا، كافي كافي. خليني اوقل عليك، خليني اوقل عليك. وخر ايدك، وخر، ايش قد مكروه، وخر. ايش اسوي؟ ست، لا ست، دقيقة، ست ست ست، لا هو نقل علي. ايش اسوي؟ ها؟ جيب الورقة مالتك. ليه ست ست ست؟ ليه؟ على كيفك، على كيفك. انت مو حافظ؟ انا حافظ. اي. بس هو قال لي عيد الرقم. هو انا إيه. شفتك بعيني تقول اعطيني نقل. انا قلت هذا كذاب، هسه الله يذبه بالنار. لا، اقول لك اوديك المدير هسه. لا ست، كل شوي ولا لا. المديرة. اوديك المدير حتى مرة ثانية ما اسويها. بعد باك. ليش انت ما قريت بالبيت؟ كم مرة انا عاديت لكم هذا الدرس؟ الست، مو البارحة كنت العب طابة. تلعب طوبة؟ اي، ونسيت اقرا. اعطيك صفر؟ لا، صفر ما يمشي. قول التوبة. التوبة. بعد ما اسويها. زين، توبة توبة، قريتها ست، بعد بس لا توديني المدير. لا ابني، ما يصير هذا الغش، ما يصير، حرام، عيب عليك. انت شو لك تصير؟ وش مالي لابس لي قميص احمر؟ مو قميص، البارحة ما نزعته ولعبت بيه طوبة وتوسخ. توسخ؟ اي، واخاف من ماما، ما قلت لها، لبست قميص اخويا وجيت. امشي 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 امشي. بس ما توديني المدير. لا، امشي، ما اوديك، هاي اول واخر مرة. اخر مرة. آخر وبعد مرة. ما ممكن تعيدي لي الامتحان؟ شو اعيد لك امتحان؟ يعني راح ارسل. لا، يلا، ما يخالف. راح تسامحيني؟ اسامحك، يلا. انا كلش احبك. شكرا، يلا. انت ايش بيك ما تعطيني نقل؟ بس. ما يعطي نقل، مطيني، طالبين منك فلوس، هو نقل. يلا حسان، كافي عاد، حسان كافي، خلصنا. اذا مشاهدينا الاعزاء، كان هذا مشهد توضيحي ويهدف الى شرح بعض التفاصيل وسلوك الطالب داخل.